اسئلة. نعم، حالها حال الحمضيات، والمانجا نبات معروف ومزروع ببغداد يعني من زمان، اشجاره جدا عالية ومتحمله، حالها حال الحمضيات. المانجا نبات غني بالفيتامينات ويسمى ملكة الفواكه. إذا تشتريها شتلة هرش يحتاج لها سنين يلا تحمل، وموجود المطعم. المطعم إن شاء الله من أول سنة يحمل، وأغلب الشتلات الآن مزهرة. أما شكل فاكهة المانجا، هذا اللي عندنا يسمى نوع كيت، هذه الثمرة مالته، وأغلبيته الآن الشتلات حاملة للتزهير. يوجد نوعين، سندان خشن وأكياس. طبعا للمحافظات نصدر الأكياس فقط. هذه الأكياس لأن صعوبة نقل، أكياس ارتفاع تقريبا 1.40 متر، وأيضا أغلبيتها بها مزهرة وأكو ما مزهرة. أما السنادين هذا هو القياس، هذا قياس السندان خشن، هذا فقط اللي يريد.